شو صار طمني؟ لقطوا للحرامي؟ انو يخرب بيته فص ملح وداب، الله لا يوفقه هالواطي. ولي على قامتي ولي على قامتي. مرت عمي ما عاد إلك رجعة لهداك البيت، خلص بتضلي عندي. شو هالحكي لك ابني، شو هالحكي؟ طيب تصف لي، شرفي لوصلك. لا لا مو هلا، بعدين بعدين، شبك ما صدقت. خلص بتضلي عندي هون ولو، بس هذا بيت بيتك. الله يجبر بخاطرك. اسمعي انت وياها وياها، فوتوا على المطبخ عملوا لنا عشاء، يلا اوام. هدى يلا الله يرضى عليكي، فوتي حطي عشاء لامي. حط عشاء لامك؟ ليش هي امي ولا امك حبيبتي لحط لها العشاء؟ ليك مانك شايفتيها شلون مرعوبه، بدي اقعد معها شوي انا. اقعدي معه وخلي فايزه تحضر. فايزه الله يرضى عليكي، فوتي انت حطي عشاء لامي. ايه لا ستي ما حزرتي، روحي انت حطي عشاء. ليش وجع؟ فوتي لجوا. عجبكم هيك شرفي؟ انت اللي عجبك هيك.